5 من حزيران 2017 لن يكون ذكرى نكسة واحدة بعد الآن. الأزمة التي بدأت بتصريحات مفبركة منسوبة لأمير دولة قطر بلغت حد إعلان 3 دول خليجية قطع العلاقات مع الدوحة واتخاذ إجراءات غير مسبوقة بين الدول الشقيقة حتى إلى ما قبل زيارة ترامب للرياض. استيقظت دول مجلس التعاون الخليجي على بيانات قطيعة دبلوماسية مع الدوحة وقطع أواصر علاقات متجذرة بين شعوب المنطقة، شمل القرار إغلاق الحدود والمجالين الجوي والبحري. في الوقت الذي لاقت فيه تصريحات أمير قطر كيف وصلت الأمور إلى هذا الحد؟ البداية كانت في 24 من مايو الماضي بإخراج سيء جدا لتصريحات مفبركة تناقلتها محطات إماراتية وسعودية نسبتها إلى أمير قطر الشيخ تميم بن حمد آل ثاني. بالرغم من النفي الرسمي القطري لتلك التصريحات والتأكيد على اختراق موقع وكالة الأنباء القطرية، استمرت تلك الوسائل في الترويج لتصريحات غير صحيحة في تغطيات مفتوحة. اخترق لاحقا الحساب البريدي لوزير خارجية قطر ونشرت معلومات مفبركة عن سحب الدوحة لسفرائها من دول مجلس التعاون. في اليوم ذاته حجبت السلطات السعودية والإماراتية مواقع إعلام قطرية ومنها شبكة الجزيرة. في 3 من يونيو الجاري كشف موقع أمريكي وثائق مسربة من البريد الإلكتروني للسفير الإماراتي في واشنطن يوسف العتيبة تشير بعض المراسلات إلى السعي لتشويه صورة قطر لدى المسؤولين الأمريكيين، وفي وقت كان ينتظر فيه سماع صوت عاقل ينهي الأزمة التي تسارعت أحداثها بشكل مخيف يوحي بأن بعضها كان مخططا له سلفا، جاء قرار قطع العلاقات من السعودية والإمارات والبحرين على خطاها ولأسباب معروفة جيدا. مشت القاهرة وحكومة الرئيس اليمني المقيم في الرياض وحكومة السراج في ليبيا والمالديف البعيدة جدا عن كل شيء. وقد عربت الخارجية القطرية عن استغرابها الشديد وبالغ أسفها من الخطوة التي أقدمت عليها الدول الخليجية الثلاث. وقال بيان وزارة الخارجية إن الدول الثلاث لم تجد في هذه المرحلة الخطيرة والمصيرية لشعوبها تحديا أكثر أهمية من التعرض لدولة قطر ومحاولة إلحاق الأذى بها، موضحا أن الإجراءات المتخذة غير مبررة وتقوم على مزاعم وادعاءات لا أساس لها من الصحة. وذكرت الخارجية بأن قطر عضو فاعل في مجلس التعاون الخليجي وملتزمة بميثاقه وتحترم سيادة الدول الأخرى ولا تتدخل في شؤونها الداخلية، كما تقوم بواجباتها في محاربة الإرهاب والتطرف. أركان البيت الخليجي تهتز والمتضرر شعوب ما يربطها أكثر مما يفرقها. هل من عاقل يقمد نار هذه الفتنة بدل من يريدون تأجيجها أكثر؟